خاطيك الراي حق الخدمة. انا ندبر لك خدمة، بصح كون انت بحال بالك، كون راجل، ما تعدليش دلال، الا عد دلال راك ما تخدم والو. لا لا. ريح، شوف ريح. ولا والخدمة ثاني. ريح. الخدمة ثاني نقدر متهني. ريح، اسمع، بقى وحدك. بقى وحدي. والجنان موش هنا. لا لا مش هنا، راح يجي في الغداء، راح يجي في الغداء. شوف مازال واحد الساعة وهكذاك ويجي. الحكاية هذه لازم اول حاجة سر، يبقى هنا سر، ماكش كان انا نهضر لك هضره تروح تسمعها الناس. لا لا انا وياك. جي في ذراعي وخاطرك الراي. متهني. فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ بصح الخدمة وين ذي؟ هاداني نكمل شياختي قبل، هاداني ما تقاطعنيش. شوف راك بحل ولا ماكش بحل؟ بحل. بحل. بحل ومقدر. ركز معايا زين واش انا راح نقول لك. تحوس تقنع حقي. تحوس دير الدراهم. ما تزيد تخدم لا في الرومان ما تخدم عند واحد. تبعني وخاطرك الراي، تاع عليك الخدمة وانا عليا الدراهم نجيبهم لك. الخدمة متهني. القدار متهني. يا ما تحكيليش على القدار، القدار انا ما نحتاجوش القدار، انا نحتاج الذكاء في راسك هنايا. هنا تعود ذكي لازم، ما تعودش من جو راسك مليان. هاني راح نوريك نبدا لك كيفاه، وركز معايا زين. اخزر فيا، اخزر في عينيا هنايا. عندك زوج حوايج تخدم، عندك تهز حجرات تحطهم في الطريق تقلق. اخا نقلق طريقه، او هذه ما تفهمناش عليه. يا ودي يا ودي نقلق طريق قدرنا. بصح انا على بالي بالما نتفاهمش انا وياك. هذوك انا ساعة نفهم فيك، انت قلت لي نقلق طريق، ما سقسيتنيش من طريق. انا قلت لك اقلق l'autoroute ولا ها غنحط حجرات فوق ال ciment. يا ودي ماهيش هذه، ما فيها ال ciment، هذه ما فيها لا ciment لا والو، هذه راك في طريق piste تاع موالة يعقبوا معاها. طريقه piste. piste صحيت. موالة يعقبوا من ثم وقاعد مدراهم. انت تقلق طريق ومن بعد الساعة اللي نشاد انا والسيد انا راني نكون مضروب في ذاك الوقت. انت ياك ساعتين يطلب الدراهم. لا لا لا. شنو لا لا؟ هذه فيها risque. يا قلت لك راك ذلال، راني عارف حق، انا قلت لك بي، قلت لك راك تخاف. لا لا. يا ودي بيك كان من زوج يدي اخرى، واش اخي انت ما تخرجش لبيك كيما انت كيما هو. يا وانت خريج لاخوالك انت اللي راسك مدمجج هكذا، ما تخدمش على روحك انت. اسمع انا ما بياش الفحوليه بحال المقدر. بصح الخدايم تاعك ترى لا مقدر راح نحرص عليك انا، ورا قالوا مقدر انا نتحوس عليه مقدر. انت راهني على بالي باللي راهم طايرين لك بولونات هنا. يا كان ماش طاير لك بولونات، انا نوريك في مشروع فيه دراهم، انت تقول لي يدهمني كامي يدهم كامي في العرقوبه، ciment منين ياخذ؟ راني نقول لك عندك زوج حوايج تخدمهم، تخدم تحط الحجرات في الطريق، يجي سيد عاقب تحبسو كانك خاطي، الحاج حبس هو يحبس، تقول له ارجع لور هو يرجع في ذيك الساعة راني نكون لك الرصه. راني نعرف كايرك. وراني خايفك تلوحنا في مهمص. يا ودي الله لوحك في مهمص، انا رايح نقنيك انت تقول لي تلوحني في مهمص. تراك مال هاد ولا وشني؟ مرزوقه. انا عجبتني اللقطة. بصح راني الخدايم تاعك ترى مش عجبتني. لا مش عجبتني. راك موالف دير الطراطيق هاك دير هاك. شوف والله وكش ما يصرى فيا. والله يا راسك اللي في القولك المسحك شايفها لي قبيلة والبعض هذيك. والله نفلقك مخ بها. نقول لك حاجة باه تلعب بي انت. انت مربيتك امك، انت ماكش متربي مع بيك. ليدي باين نعرف انا الراجل. انا رايح نصور لك دراهم تقول لي نفلك لك راسك، هذا المخ اللي عندك ترى ما عندكش مخ هنا، راه عندك حجره. يكفى مصباح وانا نقرب فيك نقول لك انا دراهم. يا دراهم صورت ماذا بيا بصح راني خايف. دراهم تبعني يا ودي تبعني وخدك الراي. ايا نوض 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 روح انت دوك كمل خدمتك ولا دبر راسك، المهم غدوه العشوه نتلاقاو. روح. هذا اللي مرخف هاك وسروالو طايح ما ظنيتش يخدم هذا يرجع قل المسحة، هذا ماهوش تاع خدمة. هذا هاي الطريق اللي قلت لك عليها. هنايا الطريق هذه المواله راه كاع يعقبوا منها. ها الطريق هابطة. هذه هي هذه اللي نسكروها ونروحوا ندرقوا، نهار اللي نشوفوا الكروسه خرجت تاك ساعة يروح للطريق وانايا نقعد تم. لاني مازلت خايف. امشي قال له خايف. هز هز الحجرات. اي حط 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 تم حط حط حط. هاي تم تم اغلق هنا. حط هنا هنا هنا. هاي. سيدي ورها له تقول له اليوم ما حد قاع على كروسه لا والو. لا قلبي يخبط. ايش بيه؟ انا مخلوع. يا ودي روح قلبي يخبط، لا يخبط قلبك راح تطيح روحك. مخلوع. هو انت اللي لا ماذا بيا انا انت اللي حواجبك مقرونين هكذا باين انت لون شر، تما دير لا دراهم الاول تقعد كيما راه. حبس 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 حبس. كاين زفه. راه جا راه جا راه جا راه جا. كروسه. جات كروسه. درك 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 بالعرب درك. اسمع. دركا كي يجي السيد تحت الزوج ملايين عندك تحط راسك. هسه هو الطريق وش قطعها حقا صباح خذت منها ومش مقطوعة. يا ربي لا تربحها. احبس الحاج احبس. وش؟ السلام عليكم. سلام. لا احبس الطريق مغلوقه. هو اللي قطعها. والله ماني عارف. هو انا اللي كنت ندور نغسل في الكهرباء. يا اختي خذيت معها هذاك قبيل مش مقطوعة. هاي مغلوقه هاي الحجر شايفوها. تسوي بحال وين القطعة؟ لا بالعقل بالعقل الحجر ونطعق بس. ها دبر راسك ها شفتها. ريح بلاص. انا مريح. انا نحط الحجر. هلك طوت عليا. ها بس ها بس لا خلاص الحجرة داخله تحت الروضة فانا هذا حجرها داخله تحت الروضة. بالعقل نحط الحجر. ها قريب قريب. ها قريب النحو قريب. هكا عندنا اخوك مصدي اللي خاص. واخرها خلاص تحت حجره. هاك السيد صح. هاك السيد طاح. السيد هذا وجابه عندي ما عرفت. هذا منين جا؟ هذا منين جا؟ ما نشعب جا عاقب كراعي كسر. والسيد جا عاقب ما بروح انت تزيد عاقب البيت مس. ها ما نشعب عقب من عاقب. وش ايش محمد وش؟ كراعي وش مكسور؟ مكسور. هذا قاعد ها قاعد شوف. الحاجة ولا ها قاعد شوف. الحاجة ولا مشكلة. قاعدوا قاعدوا. لا مشكلة. يا وقعدوا قعدوا. قعدوا قعدوا. هاي. وش هاي. مكسور. صح. مكسور منه. منين؟ مكسور منه كراعي ذا. صح. وهذا ثاني مشقوق. واحد مكسور وواحد مشقوق. هذا ندوه سبيطار فاهم ولا لا؟ لا سبيطار لا. انا ماني شايف سبيطار. انا رايح بيتنا انا ماني شايف سبيطار. اعطيني حويجه عصفور نهنيك منه. يا ترى واحد ندوه سبيطار خيرنا. لا اعطيني حويجه عصفور. لا مكسور كل عيب. هيا اسيدي هذا نعطي 500 وخليني نروح انا. لا لا لا. اردو توديه. قليله. 500 وش تجيه؟ تجيه في البنان تجيه في اللحم حقنا يقعد شهر وياكل اللحم. ها. يقعد شهر وهو طيب. اسيدي روح معليش نعطيك مليون معليش. مليون يكفي. مليون يشري به اللحم ولا يشري به البنان ولا دبرت. لا مليون ما لا عتق مليون. ها غنديه روحي خير. نعطيه 2 ملايين. قعدوا كل عين في زوج. وراني كي نروح للسبيطار راني مش نقول له ضربته كروس. راني نقول لهم طاح من باطيمه ولا كان خدام طاح من السده ولا المهم انا ندير اللي عليا. ها 2 ملايين راهم ياسر عليا انا. راني ما شفتكش كاع انت. راهم ياسر عليا انا. لا لا ما مشيش كل عين في زوج. ولا والصوار ذاك واش يجيبوا؟ رحت من 2 ملايين الحاج. يا ربي يا ربي يا ربي هوك هذا. الحية حيه تجيك وخرجيها. تقول والله ما مكسور. والله ماني مكسور. لا لا حسبت مكسور صح. يا بحق فهمتك قلت لك راني انا اللي ندير الخطة. لا لا شفت ضربه ما قدر اسمع. ابو رمل نقسموهم ونروح. نقسم مليون مليون. نعطيك 500 وانا ندير 15. لا لا نقسم. راني انا اللي مكسور ولا انت. حق قلت لي مش مكسور. دبر راسك دبر راسك. المهم حكمت. هيا خلاص. هي الايام تخابروا عليه وشني. ابو يطول علينا. الصور تاكل داش بعيد. راهم هذون خدايهم يحوسوا ياكلوا اللحم والبنان والكبده. نعطيهم 2 ملايين انا. ابو احمد جاكم.